كتاجر مسلم يجب أن تكون على اطلاع وإحاطة بكل ما يدور حولك في هذا العالم وما يخطط له أعداؤنا بشكل خاص. استطاع أعداؤنا التحكم فينا بثلاثة أمور. الأمر الأول الحدود الوهمية التي فصلت بلاد المسلمين عن بعضها البعض. الأمر الثاني نزع السلاح من بلاد المسلمين فزالت العزة وتم التدجين. طيب الأمر الثالث ما هو؟ أنا المقداد السلمي وأشكرك على بقائك. الأمر الثالث الذي استطاع أعداؤنا التحكم بنا عن طريقه هو العبث بالنقود، فبدل الدينار والدرهم الإسلامي الذهب والفضة استبدلوها نهاية الخلافة بأوراق لا قيمة لها نبيع بها ونشتري، ويتحكمون في قيمتها أيضا ارتفاعا وانخفاضا. هذه الأوراق النقدية مشكلة كبيرة، كتبت فيها رسائل ومؤلفات ماهيتها، أصلها، حكمها، قيمتها، والأصل أن هذه الأوراق التي لا قيمة لها تعتبر كسندات لذهب مودع بقيمتها بناء على اتفاقية كانت عام 1944 التي تقول بأن الدولار هو المعيار النقدي الدولي لكل عملات العالم، حيث تعهدت أمريكا أمام دول العالم كله بأنها تمتلك غطاء للذهب يوازي ما تطرحه من دولارات. وتنص الاتفاقية بأن من يسلم أمريكا 35 دولار تسلمه أمريكا أوقية ذهب، وهذا يعني أنه بإمكانك استبدال ال 35 دولار بأونصة ذهب من الولايات المتحدة الأمريكية، وتضمن لك ذلك من خلال بنكها المركزي. ومنذ ذلك الحين صار الدولار يسمى عملة صعبة، واكتسبت ثقة دولية، وذلك لاطمئنان الدول لوجود تغطية له من الذهب. وبعد هذا الإعلان عن هذه الاتفاقية سارت الدول إلى جمع أكبر قدر ممكن من الدولارات وتخزينها في بنوكها المركزية على أمل تحويله لقيمته من الذهب في أي وقت تريد هذه الدول. أخرج الآن ورقة دولار أمريكي ستجدها موسومة بعبارة تعني أن حيازة أي جهة لهذه الورقة تعني لهذه الجهة دين في عنق الحكومة الأمريكية. واستمر هذا حتى عام 1971 عندما ألغي استبدال الأوراق النقدية بالذهب، فأصبحت الأوراق النقدية تحدد قيمتها تبعا للكميات المطبوعة منها، ولم تتمكن أي دولة من الاعتراض على هذه الخدعة الكبرى التي استغلتها أمريكا وخدعت العالم بها، ولم تلتزم بالاتفاقية، لأن هذا الاعتراض سيعني حينها أن كل ما خزنته هذه الدول من مليارات الدولارات ستصبح ورقا بلا قيمة، وهي نتيجة كارثية. سميت هذه الحادثة في ذلك الوقت بصدمة نيكسون، وهو الرئيس الأمريكي وقتها، حيث قال كلمته الشهيرة: يجب أن نلعب اللعبة كما صنعناها ويجب أن يلعبوها كما وضعناها. تخيل معي من 1973 انخفضت قيمة الدولار 40 ضعف، وارتفع سعر الذهب بشكل جنوني، وأصبح سلعة عادية تباع وتشترى. وأصبحت العملات الورقية بها جزء كبير من الغرر، فمثلا فجأة أصبحت النيرة النيجيرية لا قيمة لها. شوف الآن الليرة اللبنانية والليرة السورية والجنيه السوداني والجنيه المصري، ولو كانت نقودنا ذهب لحفظت أموال المسلمين ولم تؤثر فيها المؤثرات الدولية. لكن الفقهاء اليوم على أن العملات الورقية تعامل معاملة الذهب فتجب فيها الزكاة، فمثلا إذا كان لديك ذهب وعملة ورقية تجمع الكل وتخرج الزكاة، ولا يجوز شراء الذهب بالعملة الورقية إلا يدا بيد. وأيضا العملة الورقية يدخلها الربا مثل الذهب، فلا يجوز فيها ربا النسيئة، فالذي يستدين مبلغا من المال عليه سداده كما هو دون زيادة ولا نقصان عن أصل الدين، ويجب أن يكون السداد من نفس العملة بغض النظر عن تغير قيمتها سواء بالزيادة ولا بالنقصان. ولذا أنصح الذي يخاف من تذبذب العملات يجب أن يكون دينه بعملة أكثر أمانا أو بالذهب فهو أفضل. العملات الورقية كذلك يدخلها ربا الفضل إذا كانت من نوع واحد، يعني ما يجوز مثلا تشتري 10 ريالات ب9 ريالات، لكن يجوز بيع الدولارات بالجنيهات أو الليرات أو الريالات بشرط مهم، وهو التقابض المعتبر بسعر الوقت. وأخيرا أقول لك نصيحتي: إذا أردت أن تدخر مالا فالأولى أن يكون ادخارك بالذهب فهو الأضمن، ولا تدخر عملات ورقية لمدة طويلة أبدا. وإذا ادخرت يجب أن تكون متيقظا لأبعد درجة قبل أن يقال لك بالله واشرب مويتها. شارك هذا الفيديو مع من تحب له الخير. ألقاكم على خير.